نغسلها في دقه واحدة ونديرها في فريغو باش النهار اللي نكون باغاها نلقاها واجده. راكم عارفين انا غدا وكنتقل، ماشي غدا وكنخفف. اللهم حيدت عليا كلها اليوم تماره. ما من الاحسن ديريها براسها بكل شيء ليها في ميكات، وديريها حتى النهار اللي تبغيها، عاد تجبدي شوية منها وتغسليها على خاطرك وتحيدي لها الراس على خاطرك، كتبقى زوينة. ايوا اختي هنايا من بعد ما ساليت وقسمتها ودرتها في فريغو، ما بقى ليا الا غادي نضرب واحد الفركه بجافيل للدنيا. انا راكم عارفين ريحه الحوت كتبقى زفره وكتخلي الريحة في الدار، خصوصا لما كانوا الشراجم في الدار بزاف، راه كتبقى لك واحد الريحة في شي شكل في الدار بالحوت. المهم هنايا غسلت الدنيا كلها بجافيل. العشق اختي هو جافيل. واخا واحد البنات قالوا لي راه ماشي صحي، راه بعدي عليه، ديري الخل في بلاصتو. واخا يا اختي ديري الخل، واخا ما عرفت شنو ديري، ما كيجيني حتى شي حاجة في بلاصة جافيل، ما كنرتاحش اختي الا ما شميتش ريحته. المهم هنا من بعد ما ساليت راه وجدت تغديوتي. الا وصلتي لهنا اختي ما تنسينيش بواحد like.